لطالما كان صنع في المنيا مرادفا للدقة والموثوقية والتميز، مثل بندقية ماوزر 98 التي تقود للاتجاه، ومدفع رشاش MP-18 في عصر الريادة نقطة اليوم. تقدم لك فايرباغر بندقية HK416 المشهورة عالمياً من أجل تصميم سلاح ناري أفضل من البندقية الهجومية M16 طويلة الأمد. تم تصميم البندقية الهجومية HK416 على أساس نائسي 8.0.M16، وبسبب ثباتها وقوة تحملها أطلق عليها اسم أفضل بندقية في العالم. تم تطوير البندقية الهجومية HK416 من قبل شركة HK الألمانية. يبلغ طول البندقية بأكملها 886 ملم، ووزنها 3.5 كيلوغرام، وتبلغ سعة مخزنها 30 طلقة، وعيار 5.56 ملم. المدى الفعال من 450 وطريقة توريد الذخيرة هي 30 مجلة رانستانيك، ومعدل إطلاق النار من 700 إلى 900 طلقة في الدقيقة. وستعتمد السرعة الأولية للكمامة على براميل مختلفة وأنواع الذخيرة المستخدمة. وفقاً للمعلومات المقدمة على الموقع الرسمي لشركة HK أمريكان كامباني، بدأت خطة تطوير HK M4 في عام 2002 عندما قامت شركة HK بتحسين نظام الأسلحة SA-80 في المملكة المتحدة. وفي أوائل عام 2002 بدأت في تقييم الجدوى الفنية لتحسين سلسلة M16، وكان الغرض من الدراسة هو تحسين موثوقية وعمر خدمة أسلحة سلسلة M16. ولكن في وقت لاحق، لأن شركة كولت في ذلك الوقت كانت تمتلك براءة اختراع العلامة التجارية لسلسلة M4 كوربين، ورفعت دعوى قضائية ضد شركة HK، ومحاولة الحصول على جميع التفاصيل التقنية حول HK M4 وكذلك بندقية XM80. لذلك أعادت شركة HK تسمية HK M4 إلى نقطة HK416. تم إطلاق HK416 رسمياً في السوق في فبراير 2005، وفي الوقت نفسه تم اعتماد هيكل جديد من فاصلة بكتين راي هانكو، بحيث يكون HK416 و M4 الأصلي كاربين. أكثر مظهراً الاختلاف هو أن HK416 تتبنى نظام نقل مكبس قصير الشوط فاصلة HKG36، وهو أكثر موثوقية من نظام نقل مجرى الهواء من النوع يو-10 وM16 وM4، مما يقلل بشكل كبير من أوقات الصيانة للمستخدمين. أكثر عملية وموثوقية للقتال الفعلي والمقاتلين الميدانيين. في السابق، عندما كانت عائلة مسدس يو تطلق النار، لم تعد بقايا الحرارة والكربون المتبقية بعد احتراق البارود في إطار الترباس وجهاز الاستقبال العلوي، وبعد اعتماد نظام نقل المكبس قصير الشوط، لم تعد هذه المشاكل موجودة. ولكن هذا أدى أيضاً إلى أن يكون جسم المدفع HK416 أثقل، وكان جهاز الاستقبال العلوي ل HK416 هو تقوية بنية البرميل، وكانت الخيوط والمكسرات كلها مترية، وكان الجزء العلوي محجوزاً بواقيات يدوية ثابتة وثقوب، وكان جهاز الاستقبال السفلي هو استخدام مجلات الحزم الفارغة فاصلة HK باستخدام مجلة 3.5 درجة بشكل جيد، وكذلك مجلة مشتعلة جيداً. كما تم تعزيز الجزء الذي يربط بالأنبوب العازل، كما يتم استخدام دبوس توقف توسيد خاص أكثر متانة لإصلاح دبوس السنبرك في جهاز الاستقبال السفلي، من أجل تحسين الموثوقية والأمان وعمر الخدمة للسلاح في البيئات القاسية بشكل أفضل. تتبنى HK416 مادة المعالجة المكونة من الفولاذ الكربوني البارد لصنع البرميل، من أجل تلبية الاحتياجات المختلفة للمستخدمين. توفر شركة HK 5 أطوال من البراميل للمستخدمين للاختيار من بينها لبنادق فاصلة HK416، بحيث يمكن استبدال البرميل وفقاً للطلب. يمكن القول أن العملية لبندقية الهجومية 416 عالية جداً. تم تجهيز HK416 بمجلة جديدة وجهاز عازلة للمقعد الخلفي. مادة المجلة مصنوعة من الفولاذ، والتي تخلت عن مجلة الألمنيوم الأصلية وتحسينها موثوقية ومتانة البندقية بنسبة. على عكس M16 وفاصلة M4، تسقط مجلة الألمنيوم وتشوه منفذ الإخراج نقطة بعد الاختبار. ستنخفض دقة HK416 المستخدمة في الحياة الفائقة بشكل طفيف. جودة الفولاذ وتكنولوجيا المعالجة المتقدمة تجعل من مسدس HK416 يصل عمر الأنبوب إلى 20,000 طلقة، ويمكن استخدام صيانة واحدة ل3000 طلقة من الرماية. يحتوي جهاز الاستقبال وحارس اليد HK416 على 5 قضبان تكتيكية، من أجل قيام المستخدمين بتثبيت الملحقات، واستخدام واقي اليد الأمامي العائم التلقائي. يمكن إزالة واقي اليد الأمامي بالكامل. وتم تجهيز الجزء السفلي من المخزون بوسادة بلاستيكية لتقليل قوة الارتداد. كما حسنت HK آلية إطلاق النار الجديدة، وموضع الماكينة السريعة والبطيئة أكثر ملائمة بكثير من سلسلة فاصلة M16، من أجل ضمان موثوقية نظام الترباس.
سيتم إدخال بندقية هجومية HK-416 عند إطلاق النار أكثر من كمية الغاز المطلوبة للتشغيل العادي. لذلك من الضروري استخدامها مع المخزن المؤقت الثقيل هونغ كونغ من أجل تجنب الارتداد المفرط، خاصة في استخدام نوع برميل قصير واضح بشكل خاص. فقد تم تحديد موقع الجيش الأمريكي في موقع اختبار الأسلحة الأرضية الصحراوية يوم أريزونا، اختبار موثوقية المدفع الهجومي HK-416 في 6000 طلقة من بيئة اختبار الرمال عالية الكثافة. ومعدل انفجار بندقية M4 يصل إلى 800 مرة، ومعدل المربع HK-416 أقل من ربع. يمكن القول أن البندقية الهجومية HK-416 موجودة في مجموعة متنوعة من البيئات القاسية في أنواع مختلفة من البراميل وأنواع مختلفة من الذخيرة، مع كاتم الصوت أو بدونه. تكون الموثوقية المعروضة أعلى من تلك الموجودة في سلسلة فاصلة M16، ويمكنها حتى إطلاق النار تحت الماء دون عوائق. وفي تناقض صارخ مع هذا، فإن الأسلحة النارية للجيش الأمريكي من نفس المستوى M4A1 فاصلة M16A4 سوف تنفجر هاتان المسدستان طالما دخل الترباس إلى الماء، وسيصبح مقبضهما القوي أيضا سلاحا لإيذاء الجنود. لكن HK-416 الممتازة لا تواجه أي مشكلة على الإطلاق، وبندقية HK-416 لا يمكنها تقريبا تسخين وينتقل غاز البارود إلى الترباس عند إطلاق النار بعد غمره في الماء ولا يجف تماما. وحتى عند التصوير تحت الماء فإن دقة إطلاق النار عالية جدا. بعد إطلاق برميل بحوالي 20,000 طلقة تظل دقته صغيرة جدا، ويمكن القول إنه موثوق للغاية ومحبوب من قبل القوات القتالية الفعلية. فاصلة HK-416 تم البيع بشدة منذ إطلاقها، على الرغم من وجود أوامر صغيرة من حين لآخر، ولكن معظم الأوامر من وكالات إنفاذ القانون أو وكالات الأمن. رأيت بالصدفة استخداما عسكريا أمريكيا HK-416 في العراق، لكن يقدر أنه سلوك شخصي أيضا. ومع ذلك حتى عام 2007 أعلنت صحيفة أرمي تايمز الأمريكية في تقرير في 1 مارس أن دلتا كوماندوز تخطط لشراء مجموعة من أجهزة الاستقبال العلوية HK-416 التي سيتم استخدامها لتعديل M4A1 الحالي. وفي أبريل من نفس العام وقعت النرويج اتفاقية قيمة مع ألمانيا شركة نقطة HK. سيشترى عقد الطلب البالغ قيمته 16.6 مليون دولار أمريكي 8200 HK-416 والملحقات وقطع الغيار ذات الصلة لاستبدال بنادق G3 المجهزة حاليا من قبل الجيش النرويجي. ويشمل اختيار المدفع النرويجي الجديد أيضا شركة HK G36 KF3 وشركة كندا C8. فاز أخيرا بالطلب من بندقية هجومية فاصلة HK-416. بالإضافة إلى ذلك، من أجل تلبية الاحتياجات القتالية لبيئات ساحات القتال المختلفة، يمكن أيضا تغيير HK-416 إلى نسخة معد تحميل HK-4177.62 إمام عن طريق استبدال البرميل. ويمكن تحويل البندقية القياسية إلى بندقية رماية دقيقة في لحظة. يمكنك أن ترى في جوهر HK-416 إنه منتج يعتمد على M16 وفاصلة M4. يأخذ الجوهر ويزيل الخبث، وهو أيضا نسخة مطورة من خلال تعديل معياري. جدير بالذكر أنه في عملية رمح البحر في الأول من مايو 2011 استخدم الجيش الأمريكي HK-416 لقتل ابن لادن، والذي قام بلا شك بإعلان خفي HK-416. استخدم فريق الخدمة السرية لخفر السواحل التايواني هذه البندقية أو جهزها. وتتمثل أكبر ميزة لهذا السلاح في أنه يمكن أن يأخذ في الاعتبار دقة بنادق سلسلة M16 الأمريكية بالمقارنة مع موثوقية بنادق سلسلة إيكات الروسية. نظرا لأن بيئة قتال القوات الخاصة قاسية، فهم يحتاجون فقط إلى بندقية هجومية ذات معدل فشل منخفض وموثوقية عالية ودقة عالية. لذلك يعتبر HK-416 الآن أفضل القوات الخاصة في العالم. بندقية هجومية مخصصة للقوات الخاصة في الواقع، تقتل الرباعية في اللعبة. هذه البندقية بلا شك ناجحة جدا، ومع ذلك فإن سعر هذا السلاح مرتفع بالفعل، وقد وصل الحد الأقصى للتكوين الحالي إلى 10,000 يورو. بالإضافة إلى السعر، هل تعتقد أن هذه البندقية بها عيوب أخرى؟ ما نوع الأسلحة النارية التي تريد رؤيتها بعد ذلك؟ مرحبا بك لترك رسالة في منطقة التعليق. سيكون المحتوى في العدد التالي أكثر إثارة. إلى اللقاء.